جديد. هذا اول فيديو ليا في قناتي. سلام مع فيديو جديد. اليوم هذا اول فيديو في قناتي. اليوم عندنا استعراض الحساب. كما شفتوا هذه اللبسه الاولى اللي لابسه دابا انا. دابا ندخلو عندي هذه. نكمل لكم اللبسه انه ما عطاتنيش هذه، ما كايناش. ومعها هذه ديالها، ومعها هذه، ومعها هذه هي اول لبسه عندي. وثاني لبسه هي هذه تعطيني ندير لكم بحال هكا. ها هي هذه عندي 7 ايام. هذه ما نتيليشارجيهاش. ندوزو هذه نتوما الخمس. عندي حتى هذه دابا نديرها. عندي هذه، عندي هذه، عندي هذه، عندي هذه، هذه ما مصرجيهاش. هذه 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 ديال النوابه اللي كيبداو. عندي هذه، عندي هذه، عندي هذه، عندي هذه، عندي هذه. انا حنا دابا نرجعو اللبسه اللي كانت عندنا. وعندي هذه، عندي هذه، عندي هذه، عندي هذه ديال البنات 30 ساعه. عندي هذا، عندي هذا، عندي هذا، وعندي هذا، وعندي هذا كتلبسو اي بالوما. وعندي هذا، وهادو هما اللي عندي دابا. وعندي هذه، وعندي هذه، وعندي هذه، وعندي هذه، وهذه، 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 وهذه. يعني انا يلا بديت يلا بديت فرفه. انا مشى ديال الكول ديالي سرقوه ليا. وعندي هذه حتى هي 21 ساعه. بقى عندي 21 ساعه. عندي هذه في القويات، وعندي مستهلكات فيها 25. هادو هذه وهذه. هانتوما هادو انا ما عنديش كونت فيسبوك باش نصايبهم. دابا ندوزو للشخصيات. عندي ليلى، عندي بالوما، عندي ميكسيس، عندي كلا يلا جبتو. عندي ميجيل، عندي أنطونيو، عندي نيكيتا، عندي كيلي، عندي أوليفيا طبيبة، وعندي أدم، عندي حواء، عندي فورد، عندي هذا. أنا مازال ما عندي شي شخصيات بزاف، ما يلا بديت. دابا ندوزو هنجمع الحيوان ديالي بحال هكا. عندو هادي هاد الشطيحة، عندو هادي، عندو هادي، وعندو هادي، وعندو حتى هادي حصلت قلتك الصناديق. واني دابا غندخل نلعبو تقليدي. بسم الله. هي دابا شويه ندخل. هي بدات هي راه كانت هي كتعطل ليا شويه. بالنسبه ماشي افرفال غنلعبوها مازال 6 ستيلات اخرين. وفرفا هي اللي كيطلبوني عليها بزاف. صحالي بس تدخلي صحة الانتظار. تسناو صحة الانتظار. دابا انا ما عندي حتى كيكه، انا خسرتهم كلهم. شحال كتدخلنا دابا فرفال شويه معطلين كيلقاو خاصنا 2 1 5 10. يعني هاد فرفال تعطلات شويه في الدخول ديالها. دابا غنتلاحو نشوفو فين غنتلاحو نقررو. طبعا نستخدمو رمز
الجوائز. يعني بالنسبة أنا خلاص دابا فين غنتلح هنا بس هاد البلاصة أنا عزيزة عليا بزاف هاد البلاصة، ماشي حيتاش أنا نوبة ولا شي حاجة، أنا ماشي نوبة الصراحة نتكلم. أنا عزيزة عليا هاد البلاصة يكون فيها لوت زوين بزاف بزاف بزاف. بعد شوية بعيدة عليها كاين مش مشكل أنا كنضربهم إلى ليا. اسمحوا لي نلوتو بعد هاد البلاصة. هاد البلايص كيكونوا شويه عمرو. اليوم شفت ما هبط فيها حتى واحد. انا راه في الذهب دابا جوج ولا ثلاثة والله ما نكذب. واخا كتشوفي هادي فيها الذهب واحد. انا عزيز عليا كنلبسها بزاف هادي ملي كنكون انا وقت الذهب. هادي كيقولوا لي علاش يما لي الذهب اللي كتكون عندهم حيتاش هادوك اللي كيديروا كيوصلوا الذهب كياخدوها. دابا لقيت اللوت الجميع. اني دابا غنمشي لداك البلاصه اللي عزيزه عليا. نمشي دابا لهنا بحال هكا وخصنا نبقاو متبعين ديك الخط. راه هي البلاصه فين كاينه ما بعيداش عليا بزاف. هي راه حتى شويه حدا بوتشينوك. انا ضروري ما نجيب فيها الكيلات ولكن دابا ما نتفايتش فيهم غير الا خرج ليا شي واحد على غفله ولا شي حاجه. غنمشي دابا من هنا باش نسهل عليا المهمه ثانيه. النسكية دابا شوفوا شنو ما خصناش هاد المره ديال الموزه بعدنا ما نديرو بها. يعني ما خصناش نصدعوا بها راسنا. اظن قريبه تجي وانا باقا ما وصلتش. دابا نمشيو من هنا ماشي مشكل. هذه مشكله فين غنحطها. كنجي نحطها في داك البلاصه ملي كنبغي نجبد اللوت كتجيني مصيبه. ماشي مشكل نخليوها هنا. حنا وصلنا دابا خصنا نحيدو هذه باش متبقاش نبداو نجينا ملي نكونوا كنفايتو مع شي واحد ديما بحال هكا. سربي احنا وصلنا. فيها لوز زوين بزاف بزاف صراحه تسكال. هانتوما كاتانا شتي على الاول كاتانا كنت كنقلب على كاتانا. ها هي كارطابل شكرا. بلازما بالنسبه لي كيبغيو البلازما هنا راه موجوده بزاف بزاف. بلازما الصراحه حتى هي زوينه. يعني خصكم تكونوا عندكم داك الدمج ديالها تكون فيها الدمج. كي ما عندوش فيها الدمج كيبقى يقولك لا حقا بلازما خايبه. لا بلازما شوفوا راه زوينه بزاف بزاف بلازما. سمحوا لي كتقادي لي هكا دائما. هانتوما شو انا بقيت فيها شكا. الله يعني نكملوا. لا هنا كاين واحد الخدعه تنكون اليوم نديرها لكم في لاشين ديالي. و واحد الخدعه ديال الكرسي هنا نيت غنهبط حيت هنا كاينين الكرسي تفيك وداكشي كاين هنا باش ما يدرجوناش هادوك الاعداء. شو هاد
اختارت هيك يكون فيها اللون زين. هادي مدرجين صالحة بزاف. عندنا مضرب بحال هكا تحط عليه. انا صراحة ماشي بزاف كنشحن كيمني درت فيديوهات ما كنتش نشحن. الفيديو طويل بزاف. هي دابا خصني نمشي شي بلاصه تكون عامره باش نفايتيو. هنا كيكون خاوي بعض المرات عامر. هنا دابا غنمشيو لشي بلاصه تكون فيها الفايت. اصلا جات لي هازون، هي لازون هي في الخريطه باش يبان لكم كل شيء. لازون جايه ديك البلاصه اللي انا فيها فين هي الدنجر الدنجر كاينه شويه حدايا. غندير لكم واحد النصيحه. الطوموبيله من الاحسن متبقاوش تركبوا عليها. انا مكنبغيش نركب على طوموبيله من غير الا كان شي واحد تابعني وعنده كيلي. انا عندي كيلي لكن لقيت سلاح جديد اني غنحط السلاح الجديد الصراحه زوين بزاف بزاف. سمحولي ماشي ديالو هاد الار نحكم صغير على لازون. نمشيو من هنا باش نحاول نختصر شويه الطريق. بالنسبه لقيت لكم شبيت عليها. دابا انا خلاص ما نبقاش نشوبي. انا اصلا كافيني هاد الشخصيات اللي عندي. ديك النهار شبيت ولكن ما كنتش فاتحه باج في اليوتيوب. يلا فتحتها. دابا ما كاينينش الناس بزاف، ما عرف علاش ما كيبانوش باقي لي. بالنسبه لك تبان 15 لا انت 15. دابا راه باقي لنا غير 14. زوين سلاح زوين بزاف يزرب. نحكم بقاو تاخدو الار. هذا الار سميتو سلاح سميتو الار. هاد البلاصه ديجا ريتيناها. عندي هذا الراجل الا تلقيت شي نوب نديرها ليه ونجي على فلو. عندي تليجة وعندي مينا وعندي هادو جوج اللي كيعميو كيبقاو هو واحد. واخيرا تلقينا شي واحد سمحوا لي لمت ان كاين جوج الخوت. دير بعدا الجيلي ديالي. يقولوا لي بزاف يقولوا لي منين كتصوركي عليها ما شافنيش. يقولي شافني صحوا يا الا مت. شتو الله كيبغي. سمحوا لي عندي بزاف ديال لايك بزاف. المهم انا هذا هو الفيديو ديالنا. نتمنى تكونوا عجبكم الفيديو. متنساوش الاشتراك في القناه اللايك. باي.